رح نتعرف عن أهم المصادر الطبيعية للمغنيسيوم، دوره الحيوي في الجسم والأعراض المترافقة لارتفاع وانخفاض المغنيسيوم. من الجدير بالذكر أنه المغنيسيوم بيلعب العديد من الوظائف المهمة مثل دعم وظائف العضلات والأعصاب وإنتاج الطاقة. ومن المصادر الغنية بالمغنيسيوم: 1. المكسرات والبذور والحبوب الكاملة. 2. البقوليات والخضروات الورقية. 3. مشتقات الحليب. حتى مياه الشرب يمكن أن تتزود بالمغنيسيوم. عادة لا يسبب انخفاض المغنيسيوم أي أعراض، ولكن انخفاض مستوياته بصورة مزمنة بيزيد خطر الإصابة بارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والسكري من النوع الثاني وهشاشة العظام. أما بالنسبة للبالغين الأصحاء ما بيسبب الاستهلاك الزايد للمغنيسيوم من الطعام أي قلق، بس هذا الشيء ما بينطبق إلا على المكملات الغذائية اللي بتسبب الجرعة الزايدة، الغثيان، الإقياء والإسهال وتقلصات مؤلمة بالبطن. أخيراً منحب ننوه إنه الاستخدام اليومي للحصص الغنية بالمغنيسيوم ولو بكمية قليلة كفيل إنه يلبي حاجتك من هذا العنصر الغذائي خلال طول اليوم. الإعداد الصيدلانية فاطمة عثمان. التعليق الصوتي الصيدلاني حامد وائل سالم. خاص بشبكة الأدوية السورية UpToDate.